نتوما البنات اليوم اختي الدخلة في Primark. شوفوا ليا ال classe البنات، ال classe، les manteaux، les classes اختي. اليوم في ال solde، ال solde البنات في Primark طاير اختي، والاثمنه غنخليها لكم في الفيديو ومحطوطه كمية كثيرة. حاطين يا اختي تخفيضات في هاد القويمجات هادو. شوفوا ليا البنات كيفاش دايرين هادو، اولا شي حاجة اللي واو واو. وكاين اختي كمية كثيرة وكاين ستيلات اخرين. هاتوما البنات شوفوا ليا هاد شي حاجة اللي راهوها. والتخفيضات يا اختي في البيجامات، وريتكم البنات كاع البيجامات الاولين هادو اختي لقيتهم هما في التخفيضات. هادو كانوا ب 16 اورو، غنوري لكم كانوا ب 16 اورو، داروا لهم اختي 12 اورو. البنات التخفيضات الحماق اختي، les plaids ديال حتى 2 مترو اليوم، وال qualité يا اختي، ال qualité كلهم في ال solde، والالوان اختي والفيديو غنحطو لكم tout de suite. بارطاجيو البنات بارطاجيو. ستيلات يا اختي في كيسان، شوفوا لي كيسان اللي بغات تبرع على راسها، شوفوا لي الشكل كيفاش داير اليوم اختي. هادو غير 2 اورو البنات، راهم دايرين ليهم اختي 70%. اموت les bébés يا اختي، شوفوا لي، شوفوا لي غنوريكم واحد الثمن غتخلعوا. شوفوا لي اختي l'ensemble هاك البيجامه بال body ديالها اللي قلت لكم الثمن ما غاديش تامنوا يا اختي. شوفوا لي 3 اورو البنات من 12 اورو. شوفوا 90% اختي هادي ولا 95% ولا اش. ما يمكنش يا اختي هاد التخفيضات هادو. شوفوا لي الكيطمه البنات ديال البرد، حوايج ديال البرد طروا فيهم تخفيضات. هانتوما اختي شوفوا لي الكيطمه كيفاش دايرة ومحطوطين كميات كبارين. شوفوا لي هانتوما شوفوا شحال عندك برية اختي من 7 سنين حتى 13 عام، 14 عام. شوفوا لي les doudounes اختي اللي اليوم راهم في ال solde البنات، راهم في ال solde اختي. شوفوا لي محطوطة كمية كثيرة منهم. les pantoufles البنات، شوفوا هي les pantoufles الزيب البيج، الزيب ال rose، كلهم solde. طيب كنتم حاطين يا اختي هاد les pantoufles اللي تيتلبسوا حتى برا. شوفوا ليا هادو ما كانوش في ال solde، اليوم اختي لقيتهم داروا ليهم l'étiquette هما solde. وشوفوا هزي اللوينات اللي بغيتي، فين ما جيتي ل Primark تلقاي الجديد في ال solde. في الاحذية يا اختي، شوفوا ليا، شوفوا ليا هادو اختي ما كانوش دايرين ليهم، اليوم بحال تلصق ليهم في l'étiquette. جبتو لكم سخون اختي وما بقاش نوريكم كلشي في العناوين، نخليكم مع الفيديو. الفيديو مطربق ميزات عرفتي. تبغيت نحبس العناوين البنات وقلت علاش لا، ما يمكنش ما نوريهمش هاد السروال هذا ديال ريتا اورا اللي في ال solde اختي. شوفوا ليا كيفاش يجي. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مع صحيحه؟ نتمنى تكونوا بصحة وعافيه وانتم تشوفوا هذا الفيديو. اليوم اختي جيت ل Primark، غنحاول البنات نتقاسم معاكم الجديد وال solde اختي. كيما تعرفوا Primark داير ال solde قبل الوقت. بقاو معايا ما تمشيو بعيد وما تنساونيش تتموا ب like و partage وشكرا لكم. Bonjour. تخفيضات البنات على الباب. شوفوا ليا وهما هاد التريكويات هادو اللي تيجيو على شكل gilet، شوفوا ليا كيجيو magnifiques، تيتلبسوا فوق les chemises هكايا رائعين. محطوطين كمية كثيرة اختي، 8 اورو اللي كانوا دايرين 12 اورو، نقصوا منهم 4 اورو. البنات التريكويات اللي تقصت معاكم في الفيديو اللي فات، الا بغيتو تاخذوهم هانتوما كيما تنقول لكم في الصباح راسي حطوا الكمية كثيره. شوفوا كيفاش يجيو، كانوا اختي ب 22 اورو، داروا لهم 15 اورو البنات. تيجيو على هذا الشكل هذا 15 اورو اختي الا بغيتو تاخذوهم. البنات ال classe اليوم في ال solde اختي، ال classe، ال classe طيروا البنات، جيو خذوهم. ما يمكنش اختي تشوفي ليا هذا ال manteau هذا، شوفوا ليا كيفاش داير. هذه اختي اللي تتبغي تبرع عليا راسها، كان ب 44 اورو، داروا لي اختي 30 اورو. شوفوا ليا البنات كيفاش يجي، ها انتم اختي شوفوا من اللور كيفاش يجي فيه السميطه، شي حاجة اللي واو واو واو. هانتوما اختي يلاه تلصقوا ليه في l'étiquette 30 اورو البنات اللي كانوا ب 44 اورو. البنات عندك يسحب لك غير هادو اللي بالخزي اللي راهم في ال solde، راه حتى هادو اللي بالباج. شوفوا ليا هذا راه تيجي بحال الكاشمير، ما تنظنش البنات غادي تحبب الثوب ديالو. شوفوا ليا بالباج كيفاش يجي واو واو. هانتوما اختي حتى هو نقول لكم الثمن شحال، 30 اورو اللي كان ب 44 اورو. شوفوا ليا كيفاش يجي، شفتوا هذا اختي محلول باش تشوفوا الطريقة ديال اللبس ديالو كيفاش يجي magnifique، شي حاجة اللي روعه. هانتوما البنات صراحة فنيولين وضروري اختي ما نوريكمش ال solde، ضروري نوريكم الجديد البنات des ensembles. شوفوا ليا je profite اختي Primark باقي ما عامرش، نوريكم البنات الجديد بالتصوير مقاد. شوفوا ليا السروال تيجي هكا، صراحة la qualité ديالو فنه. هاتما اختي هذا 30 اورو الفوقاني، السروال البنات ماشي الفوقاني. هانتوما اختي باقا ما فطرتش البنات، هداكشي علاش راني مقلوبة شوية. وكاين اختي التريكو ديالو، شفتو نقول الثمن ديالو شحال، التريكو 38 اورو. Vraiment اختي غاليين بالقبيب هكا، ولكن صراحة زويونين كما تتشوفوا فنين. جديد السيكان اختي imitation. Imitation البنات ديال une grande marque. شوفوا ليا والله هذا راه خداتو بنتي صراحه، الثمن ديالهم غالي في ال vrai. وهانتوما اختي جابوهم Primark غير ب25 اورو. شوفوا ليا، تقدري ديري ليه بحال هذا الشكل هذا كما تتشوفوا هكايا ها، وتقدري اختي تخليه هكا محيو. شوفوا يا البنات راه تيجي غزال غزال. وشوف اختي الداخل ديالو كيفاش يجي magnifique، وفيها اختي la trousse فاش ديري مايك اب ديالك ولا اي حاجه، وقت ما اي حاجة بغيتيها. والثمن 25 اورو. اللي بغات لي اختي شي شوميز على هاد الشكل هذا واضطر تجيها محطن وبكميه كثيره. شوفوا لي بنات la chemise صراحة فنيوره، وهادو اختي تيتلبسوا تحت تريكويات تيجيو classe stylé. هانتوما البنات هادو 10 اورو اللي كانوا اختي ب 15 اورو، كلهم داروا لهم 10 اورو، فيهم كاع la taille. شوفوا لي la chemise كيفاش دايره. هانتوما اختي كاينه L وكاينه البنات S وكاينه M. شوفوا لي راه محطوطين مكثره، وكاين اختي حتى بهاد اللوين هادو حتى هما فيهم la taille اللي بغيتي. هانتوما كما تتشوفوا صراحة فنيونين، وكنت محطين واحد style اخر صراحة اولا magnifique. هادو اختي ما نقصوش منهم بزاف، هادو داروا لهم 15 اورو، ولكن راه la qualité ديالهم فنه. هادو كانوا ب 26 اورو، داروا لهم اختي 15 اورو. شوفوا لي كيفاش تجي روعه روعه روعه. البنات ال solde اختي راه ما تيساليش. الكولونات اللي تقاسمت معاكم في الفيديو اللي فات، كاينين بعض المتتبعات ما شافوش الفيديو اللي فات وبالجي اختي خصني نوريهم. كاينين les étoiles، شوفوا لي على هذا الشكل هذا magnifique، كاينين بال marron وكاينين اختي بهذا اللوين هذا. كاينين اللي غلاض البنات بحال هادو راهم غلاضين، هادو سخيخنين، داروا لهم اختي 6 اورو، 6 اورو. كاينين بزاف، كاين marron، كاينين بالكحل، 6 اورو. انا غنوريها لكم اللي كانوا ب 8 اورو، يعني تقرب لكم هكا، يعني نقصوا منهم اختي 2 اورو. هاد الشكل هذا ديال هاد الكيطمات اللي تيجيو هكا تا هما كانوا ب 8 اورو وداروا ليهم 6 اورو، تيجيو هكا هادو سخيفنين. كاينين اختي بالابيض وكاينين بالكحل وكاين بهاد اللوين هذا، حاطين فيهم الوينات. شفتكم معايا البيجامات. بالنسبة للمتتبعات اللي بغاو هاد البيجامات هادو، واحد المتتبعه قالت لي واش كاينين كاع les tailles ولا غير XS؟ اختي شوفوا لي هانتوما جي في الصباح تلقاي les tailles كلهم محطوطين. شوفوا لي ها هي اختي كاينه XL كما تتشوفوا، وكاينه L وكاينه S هيا البنات، وكاينه اختي XS كما تتشوفوا هانتوما. واللوينات الزين بغيتي، ثمن 9 اورو اللي كانوا ب 12 اورو، تيجيو اختي هكا magnifique صراحة زوينين. انا اختي خديتها لبنتي vraiment روعه. الا بغيتو تاخذوهم شي حاجة اللي زويونه وما كاينش في هذاك الشيء بقاو معايا. هادو تا هما البنات راهم تا هما كانوا ب 17 اورو. هادو اختي راه نقصين منهم، واخا ما تشوفوش فيهم l'étiquette راه دايرين ليهم 12 اورو، حيدوا منهم البنات. كما قلت لكم بنات جاتني مكالمة وقطعت الفيديو. هادو اختي راهم حيدوا منهم 5 اورو. شوفوا لي تا هما فيهم les tailles اللي بغيتي، داروا لهم 12 اورو. هادو تا هما اختي داروا ليهم 12 اورو. وكاينين هادو البنات، شوفوا لي هادو تيجيو سخيخنين على هاد الشكل هذا صراحة فنيونين، كانوا بال marron اختي ما لقيتهمش، لقيت غير هاد الشكل هذا اللي راه باقي محطوط. هانتوما تتشوفوا فيه باقيين، وراه جاو في الصباح قلت لكم حاطينهم. هادو اختي داروا ليهم، نقول لكم الثمن، داروا لهم 9 اورو اللي كانوا اختي ب 12 اورو. شوف هادو واش هما نقصوا منهم ولا لا؟ je pense تما نقصوا منهم، ما لقيتش اختي ال ticket، je sais pas. البنات نشوفوا شنو ناقصين. لا تا هما اختي نقصوا منهم، داروا ليهم، يعني نوريها لكم، حتى هي اختي داروا ليهم 12 اورو اللي كانوا ب 16 اورو، حيدوا منهم 4 اورو. تيجي السروال على هذا الشكل هذا، نوري لكم ديال ال carreaux هكايا، وتيجي تريكو سخيخ هكا. شوفوا لي كيفاش تجي البيجاما الصراحة فنيونين. هانتوما محطوطين فيهم les tailles تا هما الا بغيتوهم، هانتوما محطوطين كمية كثيرة منهم، en plus حاطين بزاف منهم. طلعت اختي la déco، لان la déco عرفتهم دايرين فيها البرومو كتير. شوفوا لي هذه plaid هادو اللي فيهم متر وسبعين على 2 متر. كاين بعض المتتبعات حطيتهم وجاو في العشية وما لقاوهمش، جاو في الصباح. شوفوا لي كاين بال rouge bordeaux، كاين اختي بالخضيضر، شوفوا لي كاين بهاد اللوين هذا اللي marron تيجي top، la couleur ديالو top غزاله، وكاين اختي بالابيض. شوفوا لي هانتوما غنهز وحده باش خاص البنات فين نهز وحده ويطيح كلشي. غنحاول نهز وحده بشوية باش نوري لكم style كيفاش تجي. هاي اختي حاولت نهزها. شوفوا يا البنات هاتوما شي حاجة اللي فنه، شي حاجة اللي سخيخنه، شي حاجة اللي واعرة صراحه. الثمن ديالها راه رخيص اختي ب 12 اورو، لان الثمن ديال هادو كان غالي. شوفوا لي نسيت ما وريتكمش، كاين اختي حتى ب le rose bébé. شوفوا لي ال rose bébé كيفاش تجي رائعه. البنات طيروا جيو ل Primark، اختي طيروا جيو Primark. كاش غنقول لكم راه تخفيضه الزحمه. شوفوا لي اختي هاد les plaids هادو اللي دايرين ضجه، les qualités ديالهم فنه. شوفوا لي كيفاش يجيو هادو اختي. اختي فيهم متر 70 على 2 متر. تا هما البنات شوفوا لي ال style ديالهم كيفاش داير. هانتوما qualité فن اختي. الا بغيتي المهم طل التدفئه هكا يا اختي تسخني ليا ضيماتك اختي. شوفوا ليا والطابله déco واعرة اليوم اختي 10 اورو. كاينه بهاد اللوين هذا ما غنردو بلاصتو هانتوما اختي. وكاينه هذا بحال هكايا la couleur ديالو top على هاد الشكل. كاينه هادي حتى هي magnifique style اخرى هذا ماشي بحالها. شوفوا هي كيفاش تجي حتى هي غزاله. حتى هي اختي فيها متر 70 على 2 متر، حتى هي 10 اورو. وكاينه ب le gris وكاينه ب le rouge البنات، بالاحمر بال gris ب la couleur اللي بغيتي. شوفوا ليا هانتوما محطوطة كمية كثيرة. الفيديو كي غنكملو غنحطو لكم tout de suite. انا معروفة اختي بالفيديوهات ديالي تنحطهم tout de suite، يعني ما تنخليش تنبدليه ولا شي حاجة. اي حاجة غير تنصور تنحط لكم ديك الساعة. و même temps ما تنحطش الفيديو غير خصني تندور magasin ونشوف لك اختي التخفيضات ونجيبها لك عاد تنصور. ايوا اختي تتبرع عيني بال like وبارطاجيو البنات اللي vraiment تندير واحد المجهود كثير اختي. هانتوما البنات بارطاجيو الفيديو. ودايرين يا اختي تخفيضات حتى في les plaids هكا ديال البنيات الصغار. تشوفوا style واختي واحد الثمن رخيص. هانتوما غير 4 اورو البنات، 4 اورو محيدين لك 4 اورو. هانتوما اختي فيها 120 على 150، حتى هما محطوطين منهم كمية كثيرة لا بغيتوهم. شوفوا لي هاد الزليفات البنات des boules على هاد الشكل صغيورين، كاينين بالاحمر وبالزرق وبهاد البين هذا بالباج. داروا ليهم اختي 2 اورو، 3 pièces داروا ليهم 2 اورو. وكاين هاد ال style هذا تا هو البنات، هذا ما نقصوش منه، نقصين اختي من الطويصلات. شوفوا لي هاد ال style هذا اللي بغات تجي تاخذهم داروا ليهم 3 اورو اليوم، 3 اورو. هادو les marques j'aimerais bien de هادو pour les céréales. هاد الكيسان هادو دايرين بحال شكل ماك. شوفوا لي كانوا ب4 اورو 50، داروا ليهم غير 2 اورو، هم محطوطين كمية كثيرة منهم. mais بكيتي حتى تشوفي ليا هاد les verres هادو. شوفوا ليا style البنات كيفاش دايرين، ما تجيش تاخذيهم. هادو اختي راه دايرين 70%، هاتوما ردوهم غير 2 اورو البنات، 2 اورو ومحطوطه الكمية الا بغيتو تاخذيهم. كاين داك الشكل وكاين اختي هاد الشكل هذا الجيج ديالو البنات qualité. هذا كان 3 اورو 50، داروا لي اختي 2 اورو حتى هما الا بغيتو تاخذوهم. حاطين حويجات فنين في la déco. اللي بغات تصايب ليا اختي بغات تشري حويجات ديال الدوش. شوفوا ليا البنات راهم دايرين تخفيضات في هادو، بحال هادو داروا ليهم 2 اورو. وكاين اختي هذا حتى هو راهم ناقصين منه. انا البنات ما لقيتهمش محطوطين اليوم، يعني اختي طاروا بهم. اللي حداها شي Primark من شي من تولوز اختي تلقاهم عندها به هنايا في تولوز بعدا ما بقاوش. اش غنقول لك، راه كلشي حتى تخفيضات. شوفوا ليا هاد المزهريه يا اختي، شوفوا ليا les vases شي حاجة اللي style يا اختي. شوفوا ليا اللي رجعت ولات درجه على الموضة. هادو كانوا 12 اورو داروا ليهم 6 اورو. هانتوما الا بغيتوهم محطوطين بكمية كثيرة منهم. البنات اللي كاسهم يلاه تيديروا في les tickets هادو، هانتوما كما تتشوفوا يلاه تيديروا في les tickets داروا لهم 4 اورو اللي كانوا ب 8 اورو. هادو اختي شنو هما هاد النخيلات هادو فاش ديري les serviettes هكا اللي تحطي في la table vraiment رائعين زوينين، يلاه تيديروا فيهم le ticket. دزت la déco وديزا حتى الوليدات وبانوا لي اختي هادو اللي فيهم حتى 10 سنين 14 عام. هاد السراول هادو تيجيو على هاد الشكل كانوا ب 15 اورو داروا ليهم 7 اورو. شوفوا ليا لقيت اختي دايرين تخفيضات عند les bébés في هاد les bonnets هادو ب les gants ديالهم، يعني des gants avec le bonnet magnifique داروا ليهم 4 اورو. هانتوما كاين بهاد اللوين هذا كما تتشوفوا، وكاين اختي بال rose. شوفوا ليا بال rose كيفاش يجيو magnifique صراحة زوينين. شوفوا ليا سخيخنين من الداخل والكميه اللي محطوطة كثيرة. هادو ديال البنيات ماشي ديال الوليدات اختي. شوفوا ليا انا اليوم تنحاول نوريكم غير التخفيضات لان Primark كنت التخفيضات. هانتوما toujours عند les bébés اختي لقيتهم حاطين هاد les pyjamas هادو، راه كاين le body مع السريويل ديالو، راه كاينين الكبار وكاينين الصغار اللي بغيتو تاخذوهم. داروا ليهم اختي اليوم 3 اورو البنات اللي كانوا ب 12 اورو، 3 اورو اختي هادو. واخا ما تبغيهمش خذيهم غير هكايا وديريهم في البيت ديالك اختي، تكوني غادية معروضة شي وحده عندها الزيادة هكا وخذيها ليها. شوفوا ليا البنات ديال Disney la qualité ديالهم فنه. ما يمكنش اختي نحرم من les bébés parce que عارفه بزاف ديال المتتبعات ديالي عندهم وليدات صغار. شوفوا لي اختي هادو 6 اورو اللي كانوا ب 11 اورو، ولكن خليني نوريك شحال من pièce اختي. شوفوا لي ثلاثة البنات، ثلاثة les bodys هانتوما اللي فيهم حتى ل 18 mois محطوطة الكمية. شوفوا لي هزي اختي اللي بغيتي من 0 حتى ل 18 mois، 3 ثلاثة ديال les garçons اختي. شوفوا لي شحال زويونين وراه تقدروا mix تلبسوهم حتى البنيات. هادشي اختي راه ميمكنش تشوفي ليا هاد الكتمه هادي وما تجيش تاخذيها. شوفوا ليا البنات كيفاش دايرة السريويل. فيست اختي والسريويل ديالها. هادو البنات 7 اورو اللي كانوا ب 14 اورو، يعني 50%، وفيهم اختي حتى 36 شهر. شوفوا لي شحال محطوطة. هانتوما اختي اللي دبريه مشيتو ما لقيتش. هانتوما اللي شوفوا لي السريويل، شوف كيفاش يجي، تيجي بحال الكورون وراه سخيخن. هادي اختي لي الزيت ديال 24 شهر. شوفوا لي قداش ديال 24 شهر البنات. صراحة اش غنقول لك، وراه تخفيضات الحماق هنايا اختي في بريمارك. وطيروا البنات، جو خذوا لي اختي وبرعوا لي ريوسكم، برعوا لي وليداتكم اختي، وخذوا لي الكابويات دابا لانهم رخاصين في هذا le moment هذا. غنحل لكم هكا باش تشوفوا السريويل كيفاش داير. شفتوا كيفاش يجي السريويل؟ صراحة زويون. شلا اختي على solde عند الوليدات، شوفوا لي، وعند البنيات، شوفوا لي هاتهم اختي هاد الكسيوات هادو يلاه كانوا جابوهم صراحة زويونين. هاتوما شوف شحال لقيتهم اختي اليوم، لقيتهم 7 اورو اللي كانوا 13 اورو. كاين داك الشكل وكاين واحد الشكل اخر، شوفوا لي شحال زويون حتى هوايا. هاتوما ديال Hello Kitty، هادو اختي داروا لي 10 اورو اللي كانوا ب 19 اورو. هادو تتقاسم معكم فيهم حتى 7 سنين 8 سنين. وكاينين هادو ديال الجين كانوا ب 17 اورو، شوفوا شحال داروا لهم البنات، 10 اورو. 10 اورو تجي الكسيوه على هاد الشكل هذا غزاله. هانتوما اختي وكاين حتى 7 سنين 8 سنين، كاين كمية كثيرة. وكاين هاد ال style هذا اللي كاع بنياتنا يا اختي تيعجبهم هاد ال style، هادو داروا ليهم 11 اورو لانهم كانوا ب 18 اورو. هانتوما حتى هما فيهم حتى 7 سنين 8 سنين، محطوطة واحد الكمية اختي كثيرة منهم. هاوتا اختي، هاوتا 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 البنات، هاوتا les manteaux ديال البنوتات، les doudounes ماشي des manteaux، doudoune. شوفوا ليا هاتوما اللي حتى 14 عام 15 عام ديال البنات، شوفوا ليا كيفاش يجي le doudoune يا اختي، راه التصوير ما عطيش حقه. انا شوفوا ليا كي تيجي سخيخن من الوسط. شفتوا هاتوما حاطينهم اختي بالكحل، واليوم شحال مقسوم منهم كانوا ب 28 اورو، داروا لهم 20 اورو. هاتوما اللي كانوا اختي ب 28 اورو، هادو حتى 14 عام 15 عام. لقيتهم ناقصين حتى من هاد السراول هادو، داروا 7 اورو اللي كانوا ب 16 اورو. هادو ديال البنات اللي حتى 17 عام حتى 16 عام 15 عام. شوفوا ليا هانتوما محطوطة كمية كثيرة منهم الا بغيتوهم. شوفوا البنات صراحة هما زويونين، تيجيو ديال الجين بالباج على هاد الشكل، فيهم هاد la bande بالحمر. كيتعاد les pantoufles اللي فيهم la pointure اختي حتى ل 35. شوفوا هي كيفاش يجيو. هانتوما البنات داروا ليهم 4 اورو 50، تيجيو على هاد الشكل هذا صراحة زويونين، la qualité ديالهم فنه وسخيفني. شوفوا هي كيفاش يجيو magnifiques. كاينين هادو نوريكم اختي، وكاينين بهاد اللوين هذا بالباج. شفتوا هادو راه فيهم la pointure le petit، محطوطين بواحد الكمية كثيرة. لقيتهم حاطين لهاد الوليدات. الوليدات اختي شوفوا ليا الوليدات دايرين ليهم هاد les baskets اللي كانوا ب 14 اورو، داروا ليهم 7 اورو. وهانتوما اختي محطوطة كمية كثيرة منهم البنات. واخا تجيو غير عقلوا على اختي، واخا ما تلقاوش فيه le ticket، راه هاد ال solde غيديز لكم الثمن اللي حطيت. كاينين هادو وكاينين هادو. شوفوا ليا هاد les baskets تا هما شحال زوينين هكا الوليدات. هادو اختي تا هما داروا ليهم 10 اورو اللي كانوا البنات ب 20 اورو. 20 اورو محطوطة كمية كثيرة. البنات اليوم لقيتهم حاطين اختي ال solde في هاد les pantoufles هادو اللي تيتلبسوا حتى برا، اللي تيجيو طالعين على هاد الشكل. هادو ما كانوش ال solde اليوم اختي، لقيتهم ناقصين منهم، كانوا ب 12 اورو داروا ليهم 8 اورو. كاينين بالكحل وكاين بهاد اللوين هذا، شوفوا لي شحال زوينين سخيخنين اختي. هانتوما شوفوا ليا. وكاينين هادو اللي هكايا normal، شفتوا 8 اورو. هانتوما اختي محطوطة la pointure اللي بغيتي. كاين فيهم حاطين البنات هادو تا هما في ال solde. شوفوا ليا تا هما نقول لكم شحال داروا ليهم. هادو داروا ليهم اختي 9 اورو. هانتوما نوريكم مزيان، نصور لكم باش تشوفوا ال style كيفاش داير. وهزي la pointure اللي بغيتي، كاين بهاد الباج وكاين بال marron. هانتوما اختي هادي تقدري تطلعيها هكا وتقدري تنزليها. هانتوما تا هما 9 اورو، 9 اورو. شوفوا هي الكمية اللي محطوطة على pointure اللي بغيتي كاينه. اللي غادي ليا اختي ال ski وبغات des bottes سخيخنين ديال ال ski. شوفوا ليا ديال داك البرد النيت. هادو اختي كانوا ب 28 اورو، داروا ليهم اليوم في 10 اورو البنات، 10 اورو. هاد الشكل كتقاسمتو معاكم. هانتوما تا هما راهم باقيين هادو اختي غير 6 اورو. شوفوا ليا هادو اللي تيجيو سخيخنين، شوفوا كيفاش دايرين magnifiques. هادو اختي تا هما داروا ليهم 8 اورو البنات. هانتوما وتا هما محطوطين كمية كثيرة. وكما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، واخا تجيو ما تلقاوش ال ticket الحمراء هكا، راه يخرج لكم بهاد الثمن هذا، يخرج لكم اختي ال solde. بريمارك اختي ما بغاش يزكى من ال solde. شوفوا ليا هانتوما هادو تا هما اللي كانوا ب 11 اورو، شوفوا شحال داروا ليهم. تا هما داروا ليهم 8 اورو. البنات هاد ال style هذا يلاه تتلصق ليه ticket هذا اختي ما كانش في ال solde. هذا صراحة زوين، داروا ليهم 7 اورو اللي كانوا اختي. وليكم الثمن شحال كانوا parce que ما تيبانش ليا مزيان، اش كانوا 18 اورو. non البنات كانوا غير ب 10 اورو. 10، oui 10 اورو. شوفوا لي كيفاش يجيو سخيخنين هادو اختي، داروا ليهم حتى هما 7 اورو، محطوطة كمية كثيرة منه. وشوفوا راه ما غير هاد اللوين هذا بالباج اللي نقصوا منه، ناقصين حتى من ال marron، هي يلاه تدير ليهم في les tickets كما تشوفوا، حتى ال marron حتى هو ناقصين منه. البنات رجعت وريتكم les écharpes، لان شوفوا ليا راهم رجعوا حطوا منهم كمية كثيره. كاين le rose bébé، كاين le blanc، كاين le gris، هانتوما 4 اورو اللي كانوا 6 اورو البنات. وهاد السراول هادو ديال ريتا اورا، شوفوا لي اختي كيفاش يجيو magnifiques، الشكل ديالهم هانتوما غزال ديال ال carreaux. وهادو اختي شي حاجة اللي درجه على الموضة، زويونين، كانوا ب 22 اورو. هاد اختي اليوم شحال داروا ليهم البنات؟ 10 اورو اللي بغات تاخذهم اختي، ومحطوطه بواحد الكمية كثيره، فيهم la taille اللي بغيتي بحال هذا اللي هازه البنات. شوفوا لكم شحال دي هذا اللي هز اختي ديال 4 اورو، 8 44 في la taille. وكاينين الصغار كاينين الكبار، هزي اللي بغيتي. راه حاطين اختي، واخا ما خليت لكم سريولات ديال les femmes حتى لاخر الفيديو، ولكن البنات راه vraiment كانوا يلاه تلصقوا في les tickets، ما نقدرش نبقى نركب، وطلعت الفوق عند les enfants. ودابا اختي نزلت لتحت، شوفوا لي هاد السريولات شحال فنين. هادو اختي كانوا دايرين 26 اورو، داروا ليهم 10 اورو. شوفوا هي محطوطة منهم واحد الكمية اللي كثيرة صراحه، تيجيو classe. والجديد الجديد ما خليتو حتى لاخر الفيديو البنات. شوفوا ليا هاد la veste كيفاش دايرة magnifique يا اختي، شوفوا ليا style كيفاش داير. هادو هي راه ما طوالينش، يعني تيجيو قصارين على هاد الشكل هذا. وشوفوا ليا كيفاش يجيو من داخل سخيخنين. الثمن ديالهم اختي 40 اورو، فيهم السلسلة تيتحلوا بالسلسلة. vraiment والله البنات اللي صراحة شي حاجة اللي qualité فنه زويونه. هانتوما اختي شوفوا ليا الثمن كما قلت لكم 40 اورو. والاحذيه الراقية يا اختي اللي عجبتني بزاف بزاف، واخا حاطينها غير بهاد ال rouge bordeaux ما لقيتهاش بالكحل. شوفوا لي تيجي على هاد الشكل هذا magnifique. هادو اختي الثمن ديالهم نقول لكم البنات الثمن ها هو، هادو حاطين في الدخلة ديال بريمارك الا بغيتوهم 26 اورو اختي، 26 اورو فيهم la pointure اللي بغيتي شي حاجة صراحة اللي stylée وغزاله تتحمق. حطينا البنات هاد les baumes à lèvres في الدخلة ديال بريمارك، داروا لي اختي غير 1 اورو اللي كانوا ب3 اورو. اللي بغات اختي الفم ديالها تنفخوها البنات، شوفوا لي تيجيو هنا هاد الشكل، واخا اختي راه محلول وتيجي pailleté يعني ما فيهش اللون، وتيجي تينفخ لك هكا les lèvres ديالك. اليوم اختي داروا لي 1 اورو اللي كانوا ب3 اورو 50 البنات، هانتوما 1 اورو صراحة زويبني. شوفوا لي style كيفاش يجي. ودابا الغزالات ديالي مع ليا فين نقول لكم خليتكم على خير اختي، ما تنسونيش ب like و partage و à la prochaine vidéo، وشكرا لكم.